السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. دائما من مطبخي مطبخ شهران. اليوم بإذن الله راح ندير لكم خبز دار بسميد. خبز رائع وهش جدا جدا جدا، خفيف. راح نديرو بطريقة تقليدية، وشي راح نستعينو برك باللو بيتخا. الوصفة سهلة، ما تطلبش مقادير بزاف. اذا كنت تبعتوا الخطوات باذن الله راح تنجح لكم. اذا عجبتكم الوصفه دعمونا بلايك. اذا اول مره تشوفوا القناه ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس. اذا حابين تشجعوني خليوا لي اكبر عدد من اللايكات. ما نطولش عليكم بزاف، نروحوا ديريكتومون الى المقادير. بالنسبه للمقادير، انا عندي هنا 750 غرام سميد نوعيه جيده. السميد تاعكم خيروه ديما يكون لونه اصفر باش يجيكم الخبز مليح. هذا السميد راح نملحو، راح ندير فيه 2 ملاعق صغار تاع ملح. في الكاس هذا حطيت ملعقه خميره كبيره وملعقه سكر كبيره، طلعتهم في شويه ماء نحطهم عليه. نضيف لها نصف كاس ناقص شويه تاع زيت، ونبدا نخلطهم بالعقل. نحي لكم باش توضح لكم الصوره. نحي هذا ونبدا نبلبل ماء دافي بالعقل. بعد ما تلمت عندي هنا العجين، هاكم تشوفوها عجينه طريه، راح ندورها ونخليها ترتاح واحد ربع ساعه، ومن بعد نبداو نعجنوها. تبلوهاش جاريه، هاكم تشوفوا فيها كيف ما راح نغطيها بلاستيك ونخليها واحد ربع ساعه تريح. نجيب 4 بيضات، نضيف عليهم 4 ملاعق من السكر، وكاس خليط بين حليب دافي، نصف كاس عفوا خليط بين حليب دافي ومزهر. هذا الخليط راح نسقي به العجينة تاعي في الخلاط، راح نحطها تتعجن ونسقيها بالعقل حتى تولي عجينة طرية وتلتصق بالأصابع، ونخليها في العجانة، نغطيها ونخليها تخمر، ونتلاقاو إن شاء الله كي تخمر العجينة. هذا الخبز تاعنا كيفاه خمر، راح نهبطو سوغ لو بلون دو طرافاي. ندهن شويه زيت، بسم الله ما شاء الله. خمر يعني بزاف، خمر على الكيف. نحطوه مليح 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 مليح. فوالا حطوه كامل، نديكازيوه شويه ونبداو نقطعوه الى 3. نديروه 3 قريسات بهذا الشكل، ونحطوه في ان بلاطو دهناه بالزيت. نخليوها هاد القريسه تزيد ترتاح واحد 2 دقائق باش تطلق روحها باش نقرصوها. نزيدو القريسه الثانيه هكا، والقريسه الثالثه بهذا الشكل.
ترتاح شويه ونقرصوه مع بعضنا. نبداو نقرصوها، ما تهبطوهاش رقيقه بزاف، ابان ابان. الخبز تاعنا راهو طالع ما شاء الله، راهو تحت يدي قاعد يطلع. نديروا له البيض، صفار البيض من الوجه، وزينوه بسانوج ولا بزرارع، ودخلوه الفرن. سخنتوه قبل على 200 درجة حتى نشوفوه طاب من تحت. شعلوا له من الفوق يزدي حمار وخلاص. هذا كان خبز دار تاعنا، جا ما شاء الله، جا خفيف ريشه، يشهي، ماشي تقيل، طاب روعه. نتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفه وتنجح لكم. اذا عجبتكم دعمونا بلايك وباشتراك في القناه. شاركوا هذا الفيديو في مواقع التواصل الاجتماعي مع احبابكم باش تعم الفائده على الجميع. ما بقى لي غير نقول لكم تلاقاو ان شاء الله في الوصفات القادمه. مع السلامه. Ba-ba-ba-ba